إذا مشاهدينا الكرام، في زيارة تفقدية للمناضل الصديق الخضر الذي يعتصم أمام مقر جماعة ولاد محمد الترابية تحت شعار من أجل انتزاع حق ناخبيه. سي صديق، مرحبا بك معنا في هذا البث هذا. شو اللي خلاك تعتصم قدام بالضبط في المقر ديال جماعة ولاد محمد الترابية؟ سي صديق، تقدر تعاود لنا شنو واقع لك بالضبط من أ ل زد؟ مرحبا بك معنا. السلام عليكم، شكرا على الحضور ديالكم. في الحقيقة هذا المعتصم أو الشكل الاحتجاجي جاء يعني بعد مجموعة من المراسلات، سواء راسلنا المجلس الجماعي لتصحيح ما يمكن تصحيحه أو يعني الجهة المسؤولة. حتى سبق لنا في هذه الولايه الانتدابيه راسنا تقريبا جوج المراسلات لعملة الاقليم من اجل يعني حل هذه المشاكل هي العالقه صراحه بولاد محمد. اولا يعني بالنسبه للدوائر اللي كتنتمي للمعارضه، هي يعني كيتعاملوا مع هذا المجلس بواحد الحيف واقصاء ممنهج، بحكم ان هاد الدواور هادو او الساكنه ديالها كتنتمي للمعارضه، رغم ان المعارضه هي حق دستوري، وحنا كنمارسوا المعارضه ديالنا ايجابيه، مقترحات عمليه، ولكن مع الاسف كنتفاجئوا بهذا الاقصاء الممنهج، يعني غياب العداله المجاليه. ابرز يعني انا علاش خديت هذا المعتصم، بالامس كانت عندنا واحد الدوره كما هو معلوم فيها مجموعه من النقاط، من بينها برمجه الفائض، وكذلك يعني النقطة ديال تعديل القرار الجبائي. النقاط كلها يعني النقاش كان بشكل اللي هو ديمقراطي مزيان، ما كاين حتى مشكل. وحنا كذلك رغم اننا زعما معارضات فصوتنا شي نقاط يعني بالاجماع، بحكم انها كنقولوا الى تنفذت غتكون مزيانه. ما فاجأني انا بالامس هو ان كنا سبق لنا برمجنا واحد المبلغ خصناه شراء سياره ديال النقل المدرسي، هكذا مدونه في المحضر ديال الدوره، شراء سياره النقل المدرسي، وكانت تصوت عليها باجماع في الولايه السابقه. تقريبا اغلبيه الاعضاء اللي كاين دابا كانوا وكيشهدوا بهذا الشيء هذا. كنا مخصصين بالاخص لدوار اولاد العبد، الدائره الانتخابيه رقم 12، بحكم كاين دواور بعاد، وباش نضمنوا حنا، انا كمقترح كان ديالي باش نضمنوا الحق دوك الوليدات حقهم في التمدرس، قلنا غنديروا واحد النقل مدرسي، سواء يعني سياره كبيره او ميني كار، المهم انها تؤدي الدور ديالها هو انها تحارب هذا المدرسي. وافقوا الاخوان طبعا. فمن بعد قالوا الاخوان اذا كانت هذه التجربه مزيانه غنعموا على جميع الدول، لان الذي يهمنا اليوم حنا كمستشارين جماعيين، واي مستشار جماعي عنده ضمير حر، عنده ضمير، هو التعليم. احنا ما نديروا والو، غنصلحوا غير التعليم وكفى. البارح كنت تفاجئ بلي تخصيص ذاك المبلغ الى شراء سياره نفعيه، اي سياره اللي رئيس الجماعه هو اللي معمول هو في البوادي، ان السياره ديال الدوله كيركب عليها سياره الجماعه، راك تولي ديالو كيركب عليها، راك تكون في دار. ماشي حنا ماشي في بلد يعني ما عندناش ديمقراطيه ولا شي حاجه نقولوا الرئيس يركب على السياره ويجي يحطها ويمشي يركب على سيارته ويعني يستعملها غير في المهام ديال، نعم، في المجال ديالو، في العمل ديال الجماعه طبعا. فقلت ان الى ما كانت السياره ديال النقل المدرسي، رغم اننا في حاجه لها وغادي نكونوا في حاجه لها اكثر في السنوات القادمه، الى ما كانش غادي نصرفوا ذاك المبلغ فيما يخص التعليم. علاش بالضبط حنا نشريو سياره نفعيه وحنا عندنا سياره نفعيه، سياره السيرفيس حنا عندنا؟ علاش؟ فقط من اجل هدر المال العام. يعني هنا كاين واحد سوء تسيير، كاين واحد يعني المجلس يتخبط في العشوائيه، ما عارفين زعما اشنو الحل يقدروا يديروه. حنا كنقترحوا، ولكن دائما عندهم واحد النظره باللي حنا معارضه. لا، واخا تقترح. طبعا حنا كان عندنا لقاءات مع السلطه المحليه ونبهناهم من هذه الامور، ويعني كنا نتمنى صادقين ان يعني يكون شي حل، وبالاخص من العام الاقليم، حيت ما يمكنش سنويا كتكون عندنا سنه بيضاء زيرو يعني انجاز، وكنهضروا المال العام.
ولا ربما هاد السيارات اللي كتشوفوا، هاد الاليات ديال الجماعه هي قدامكم، يعني من تسالي الا بغيتي راه تشوفها، كتكلف الجماعه كثير، مبلغ كبير، وما كتقومش بالدور ديالها. وإلا درنا زياره دابا ميدانيه للدواوير، يعني هذيك الالات كتستعمل في اصلاح الطرق. الا درنا زياره ما لقاوش طريق مصلوحه، بحكم ان الطريقه اللي كنصلحوا بها طريقه عشوائيه، طريقه بدائيه. ما يمكنش انت باغي تصلح الطريق وكدوز نيبلوز كتنجر، لا يعني لا دوك لا جامع المياه لا والو. اذا اول قطره ديال الماء يعني غتمشي ديك الطريق. ثاني، كان من المفترض اننا نفكروا في المشكل ديال الماء. اليوم عندنا مشكل، عندنا دواوير هي مهدده بالعطش، دواوير في جماعه ولد محمد مهدده بالعطش. هي نفكروا فيها الاولى. مشاريع تم برمجتها في السنه، يعني دابا عام باش برمجات ومازال ما تنفذاش. فقط الشيء الوحيد الذي يحز في النفس هو عندنا قاعده اجتماعات هي كنشوفوا فيها، وحنا كنبنيو في قاعده اجتماعات واحده اخرى. هذا كيدخل في سوء التدبير. ما يمكنش انت عندك سياره، عندك قاعه ديال الاجتماعات وكدوز فيها الدوره بشكل اللي هو عادي، وغنبنيو قاعه اجتماعات واحده اخرى، وهذيك قاعه الاجتماعات خاصه تجهيزات حتى هي وخاصه مسائل. اذا هذا هدر المال العام، يعني يجب على الجهه المسؤوله تحمل المسؤوليه ديالها في هذا الشيء. بالنسبه للمعتصم ديالي، هو معتصم مفتوح الى غايه ان يكون حوار جدي ومسؤول مع يشوفوا شنو وقع في هذه الدوره، وترجع السيارات ديال النقل المدرسي، لان الوليدات هم الاولين ما نضيعوش في حقهم. كذلك نشوفوا هذه الدائره الانتخابيه لان كنتمي ليها، اللي كتعيش الحيف والاقصاء الممنهج كباقي الدوائر، وكاع ماشي غير هذه الدائره، تقريبا اغلبيه الدوائر اللي هي في المعارضه تصلح شأنها شأن يعني باقي الدواوير، وتكون تنميه فعاله.